في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن ما شاء الله. علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المتقين في جنات ونهر. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. ما أحسن يا شيخ، ما شاء الله، بارك الله. الشمس والقمر بحسبان. والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن ما شاء الله، ما شاء الله. علم القرآن. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان. والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان. ما شاء الله، ما شاء الله، بارك الله، ما شاء الله. أحسن يا شيخ. ألا تطغوا في الميزان. ما شاء الله. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام. ما شاء الله. ألا تطغوا في الميزان. ما شاء الله، ما شاء الله. والسماء رفعها ووضع الميزان. أحسن يا شيخ. والسماء رفعها ووضع الميزان.
سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله لست عليك. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف